عبد الله هذا يسأل يقول: نريد حديث عن أهمية الحوار في التربية. الحوار في التربية هو الذي يدخل المعلومات التي مع المحاور إلى قلب المحاور. كثير من الآباء يريدون أن يقبل الابن أو البنت بالضغط والقوة ابتداء، وهذا ما يجوز، لابد من محاورة. لكن أحيانا ما ينفع إلا الشدة أحيانا يعني، وهذا قليل، لكن نلوم الذين يبدأون بالشدة. ما يجوز. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله رفيق يحب الرفق، يعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. ولذلك نوصي بالحوار. وقصة لقمان وابنه في القرآن: يا بني لا تشرك بالله، يا بني يا بني. وقصة إبراهيم مع أبيه: يا أبتي يا أبتي يا أبتي. هذا كلها من ألوان الحوار. ولهذا نحن نقول لإخواننا المربين الآباء والأمهات، ونقول أيضا للأساتذة، أهمية الحوار. الحوار هو سبيل الإقناع، والإقناع سبيل الامتثال. أنت بتروج الفكرة اللي عندك، روجها بالإقناع والحوار عشان يمتثلون الناس. لأن حتى الذي يمتثل الآن بدون إقناع تجده ما يتحمس، حتى لو أخذ المعلومات ما يتحمس. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم في تربيته كان يهتم بالحوار. كان يوم من الأيام جالس يأكل على الإناء الصحفة، ومعه ابن زوجته ومعه ضيوف عمر بن أبي سلمة، فكانت يده تطيش في الصحفة، يعني يأخذ منه ومنه ومنه، ما يأكل من ناحيته. النبي صلى الله عليه وسلم حاوره، قال: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. يا سلام. لو واحد من الناس الآن مش يقول: رح لأمك، اطلع أنت اطلع رح. لكن لا، النبي صلى الله عليه وسلم يا غلام يعطيه حجم كبير. سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. فنحن في حاجة إلى الحوار، وما في حاجة إلى الإقناع، وفي حاجة إلى الصبر، التحلي بالرفق. نوح عليه السلام جلس يدعو ابنه كم؟ 950 سنة مع قومه. لما جاء الطوفان قال له: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين، السفينة أنت؟ قال: لا رح سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. الموج كالجبال، جاء موج كالجبال. قال: لا، من كتب الله عليه الضلالة واختار الشقاء؟ هذا اختياره هو، نسأل الله العافية والسلام. إنما عليك البلاغ والرفق والهدوء. نعم. أحسن الله إليكم وأثابكم الله.